Bonjour les mamans. J'espère que vous allez bien et que vous êtes en parfaite santé. اليوم جيت باش نهضر على واحد لو سوجي كي تري امبورطون اللي كيسولوني عليه بزاف ديال لي مامون اللي هو شنو نقدر ندير اون كا درت ان رابور سيكسويل نون بروتيجي ولا ما خديتش لا بيلول ديالي اون كا دوبلي ديال لا بيلول ولا اون كا ديال خديت لا بيلول مي جاني ان دياري كما كتعرفون اذا ما خديتش لا بيلول ديالي ولا خديتها وجاتني ان دياري ولا درت ان رابور سيكسويل نون بروتيجي راني معرضه راسي للحماله يعني معرضه راسي لا غروسيس. دونك شنو نقدر ناخذ كاين بيلول نقدر نستعمل باش نيفيتي لا غروسيس كما كتعرفوا كتستعملوا هاد لا بيلول دورجونس ولا لا بيلول دو لوندومان. دونك في المغرب عندنا واحد لا بيلول كي بلو كوميرسياليزي اللي هي نور ليفون كما كتشوفوها مكتوبه نور ليفون. دونك سيت بيلول هي اللي كتسمح لي باش نيفيتي اون غروسيس سي درت ان رابور سيكسويل نون بروتيجي. اول حاجه غادي نهضر على هاد لا بيلول ديال نور ليفون دو كوا ساجيتيل. سيت اون ميثود كتستعمل دو راتراباج اكسيبسيونيل. دونك باش نيفيتي اون غروسيس ابري ان رابور نون بروتيجي خصني ناخذ شي حاجه كناخذ هاد نور ليفون هي واحد اون سول بيلول كتاخذ كتشرب اللي غير بغيت اتيتر دانفورماسيون سي عندها علاقه دو بيلول ابورتيف. بزاف لي فام كيقول لك واش اذا كنت انسان وخديت هاد لا بيلول اسكو جو يعني غادي ندير ان ابورتمون. نو سي اون ميثود ما عندها علاقه بلا بيلول ابورتيف. هاد لا بيلول دو لوندومان اجي برينسيبالمون على il retarde l'ovulation. دونك l'ovulation كتكون par exemple l'ovulation غتكون عندي اليوم كتروطاردي l'ovulation. فوقاش نقدر نشرب هاد لا بيلول دو لوندومان عندنا لا دوري ديالها 72 اور يعني 3 جور. مي اللي خصكم تعرفوا ان كل ما تشربت على بكري كل ما كتكون ليفيكاسيتي ديالها مزيانه. دونك انا نسيت لا بيلول ديالي شربتها دومان يعني غير فقط في الصباح اوف درت بالي طن انني درت ان رابور سيكسيون نون بروتيجي جو فو بروندر هذيك لا بيلول ديالي غادي نكون محميه. مي اذا بقيت 4 جوغ عاد فكرت انني نشري لو بيلول دو لوندومان دونك بلاش. دونك عندها 72 اور لا دوري ديالها 72 اور اللي كتقدر تاخذ فيها هاد لا بيلول. كما قلنا هاد لا بيلول سي وقعت لا فيكونداسيون كانت دارت لا فيكونداسيون وعاد خديت هاد لا بيلول ديال نور ليفون دونك سا نا ريان فوار يعني ما غادي دير لي حتى حاجه بحال اللي ما خديت والو. دونك هذا علاش قلت شرحت في الاول دونك سي اون بيلول ماشي ابورتيف يعني ما كت ماشي ديال اجهاض. نو سي اون بيلول اللي كتغوطاردي لنا لوفيلاسيون تو سامبلومون. دونك مي je donne un conseil c'est de faire un test de grossesse يعني ضروري ندير التست ديال لا grossesse 3 semaines après. واخا ميم انا شربت لو بيلول دو لوندومان وي شربتها لو لوندومان يعني لا بدلي خديت لا بيلول ديالي مي pour être plus efficace pour être sûr يعني انني ماشي enceinte il faut faire ما فيها باس نديرو لو تيست دو grossesse ديالنا 3 semaines après. دونك il y a كما قلنا كاين دي زيفي سكوندير ديال هاد لا بيلول دو لوندومان. parmi هاد لي زيفي تقدروا تحسوا شويه ديال الدخان ديال نوزي شويه ديال الغيلوف شويه ديال الفوميسمون كاين شويه ديال القمار مره مي هادشي بعض لي فام ماشي تو يعني كاين اللي عندهم هاد لي زيفي وكاين اللي ما كيجي حتى حاجه في الصراحه كيكون نورمال. كاين اللي تكون عنده لي تروبل دو سيكل. كاين دي سبوتينغ يعني شنو هما لي سبوتينغ هما كيهبطوا شويه ديال لا راك وكور ديال لو مو كتهبط عليك نقيطات ديال الدم ماشي بزاف غير نقيطات. دونك اذا شفنا هاد الاعراض هادو ما نتخلعوش سون دي زيفي سكوندير ولا اعراض جانبيه ديال هذيك البيلول ديال لوندومان ديال نور ليفون اللي خديت. دونك شكون هما هاد الناس اللي كيشربوا هاد لا بيلول كما قلنا نعاود ناكد عليها هما الناس اللي اون كا خديت لا بيلول ديالي كنت كناخذ لي بيلول كونتراسيبتيف ديال سواء ديال الرضاعه ولا ماشي ديال الرضاعه. خديت لا بيلول ديالي ونسيتهم لغد ودرت ان رابور لغدا في الصباح تفكرت انني
نسيت هذيك لا بيلول. دونك غادي نمشي لا فارماسي وغادي نطلب منهم لا بيلول هذه سون اوردونونس، غادي نطلب منهم لا بيلول نورليفون فيها واحد البيلول وغناخدها. فوالا وغادي ناخدها وغادي نكون محميه. كل ما خديتها بكري كل ما كتكون الحمايه اكثر، الافيكاسيتي اكثر. فوالا والنصيحه اللي نقدر نعطيكم ان بوغ ايفيتي باش تنساو هاد لي بيلول، بوغ ايفيتي لي رابور سكسيف نون بروتيجي، si كنت كتستعمل لا je te conseille بصراحه de passer du méthode de longue durée. les méthodes de longue durée هو كما كنعرفوا ستيريلي لو ستيريلي فيه جوج انواع، هي لو كويفر و لو ستيريليتي ديال لي هرمونال اون كويفر. هاد لي ميثود دو لونغ دوري هما اللي بصراحه افيكاس بور لوبلي ou bien pour éviter tout les rapports sexuels non protégés. On l'évite. Bon, هذا هو الفيديو ديال اليوم. C'est surtout de parler de nos relevants, c'est le pilule de lendemain. Et merci de votre attention. À la prochaine, Inch'Allah. Merci, à bientôt.